السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي، قناة تيما هوم. الفيديو غادي يكون مختلف على الفيديوهات اللي مولفه كنحط في القناة. هاد المرة غنشارك معكم commande توصلت بها من شي ان ديال فرنسا. اللي بغات شي حاجة مرحبا بها، تواصل معايا عبر الانستغرام او الرابط ديال الواتساب غادي نخليه لكم في صندوق الوصف، ومرحبا بكم كاملين. انا كنت غادي نسجل الفيديو وعاد ندير له المونتاج وندير تركيب الصوت، وانا نتفكر بلي راني déjà واخده ميكروفون من شي ان وجا الوقت باش نستعمله. مرحبا بكم مرة اخرى في القناة. اللي باقي ما اشتركش يشترك وفعلوا الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله يا ربي. في هذا الفيديو غادي نشارك معكم commande من شي ان. ما عرفتش باش نبدا، واش نبدا بالحوايج ولا ب les accessoires؟ والله الا حرت. غنبداو بالحوايج، وهو هاد l'ensemble ديال الجين اللي صراحة زوين بزاف. la qualité ديال الجين واعرة، غزال. كيجي هكا شوميز طويلة وكيجي معاه السروال اللي كيجي هكا عريض من التحت. qualité ديال الجين رائعة. وهذا اللي جبدته في الاول كاع، هذا غوب ديال unboxing، هانتوما كيجي طويل، عرفتي اش كنوقف. المهم كيجي طويل بحال هكا وكيجيو فيه هاد القليبات هكا لتحت وهنا في الكمام. صراحة qualité ديال الصوفه ديالهم رائعة، زوينة بزاف. نمشيو نشوفوا هاد la robe. هذا غوب ديال البنيتات، كميمات كيفاش كيجيو bouffants والتويب ديالو خطير. شنو اخر كاين؟ هاد la robe هذا حتى هو كرونه، هذا الثوب ديالو شوية سخيخن ولكن زوين. شوفوا الفصاله ديال الكميمات، يجي هكا col montant رائع حتى هو. ensemble ديال الوليدات، سروال ديال la toile ديال سيدي ديال بولو، ها هو مرسوم فيه هنا، راه ماشي مطروز وانما غير مرسوم هنا مطبوع. هذا السروال كيجي بحال هكا زوين صراحة، qualité ديال la toile زوينة. والشوميز حتى هي، الشوميز حتى هي غير مرسوم فيها ماشي مطروز، هانتوما مرسوم زعما مطبوع يا هذيك. كاين هاد l'ensemble ديال البنيتات اللي حتى هو زوين بزاف، qualité واعرة. الثوب ديالو شنو غنقول لكم، ما هو دان المحفر. هانتوما غنقرب ليكم باش تشوفوا كيفاش داير. هذا تريكو ديالو، هادي سله، هادي سليله وكبيره وفيها هذا، شوفوا فيها هذا باش كتجمع، باش كتغطى بحال الغلاف. شوفوا كيفاش كتجي. شنو نشوفوا دابا؟ les accessoires، باقي الحوايج. هذا ensemble ديال البنيتات في هاد البوردو، اللون ديال هاد السنة. هي فيها هاد la jupe هادي كتجي هكا serrée على la taille. غنقدر نخليكم في la vidéo تصاور ولا كود باش اللي عجباتو شي حاجة تجيه ساهله يهزها. هذا زوين بزاف، qualité واعرة، وحتى في اللبسه كيجي خطير. دابا نحط لكم الصورة ديالو كيفاش كيجي. هاد ال sac خديتو لبنتي على قبل اللبسه ديال العيد ديالها، زوين بزاف بزاف، حمقني، حبيت كيفاش كيجي. وهاد السميطه ديالو، حيت اللبسه اللي عندها فيها حتى هي هاد القليب هذا وفي هاد اللون هذا. ان شاء الله دابا نشاركها معكم هكذا احسن باش هكا نوريكم les articles. كاين هاد ال pochette هادي اللي كيدار فيها ال chargeur، صراحة زوينة بزاف. وهذا الغلاف ديال ال chargeur. نوريكم كيفاش غادي يجي. هانتوما نبرونشيوه هنا. هاد الخيط هذا فيه شوية ديال التماره لانه خصو يتلوى على هاد ال chargeur، فهمتوا؟ بهاد الطريقة هادي. المهم انا ما غنلويهش دابا. كيتحل من هنا، كيتحل من هنا. هذا هو. هادو اكثر طلبا من SHEIN، هادو زوينين بزاف. كيجي هذا bandeau بالباندات ديالو ديال اليدين، صراحة زوين. وهادو كيجيو هنا باقا فيهم الخمله ديال المعمل. وكاين هذا كيجي pack فيه هاد الباندات هادو، فيه الباندا ديال الشعر. ديروا الكرينات يا لاله، ديروا skin care بالكرينات. وفيه هاد المقبط هذا. اجيو نكتشفوا شنو كاين هنا. كاين هاد les trousses هادو ديال الصفر، صراحة كينفعوا بزاف بزاف. كتجي هاد la trousse الكبيرة هادي ال moyenne، وهادي كديروا فيها les produits ديال skin care، وهادي ديال تقاشر ديال شي حاجة. مهم كينفعوا هاد les trousses كاملين، كينفعوا صراحة، ورخاص الثمن ديالهم زوين بزاف في SHEIN. هنا جيت، هنا جبتها باش نحل، نديرو هكا باش نديرو unboxing. نجيو هنا ونديرو ها هذا هنا، هذا هنا. هادو des lunettes classe. شوفوا les strass زوينين، je pense تا هما نضاضر. واو نضاضرات واعرين. شوفوا الكادر ديالو من كيفاش داير، شوفوا رائع رائع رائع. شوفوا صراحة النضاضرات ديال SHEIN لا يعلى عليهم، فنين، les modèles، la qualité. هادو بوشيطات ديال التليفون، صراحة البوشيطات ديال التليفون ديال SHEIN زوينين بزاف، فيهم الاختيارات و la qualité زوينة بزاف. هانتوما الاسد وزوجته. نشوفوا هنا شنو كاين هنا. ماذا هنا؟ هادو la paille ديال الزاج. عجبني اكثر هو هاد الشويته هادي باش كتغسلوا la paille، شفتوا؟ نكتشفوا حبيت صغير ولكن حلو زويون. هانتوما السنيسله، مازال ما عارفاش شنو كاين هنا. باينة palette. ترى SHEGLAM، SHEGLAM يا SHEGLAM، la gamme زوينة زوينة بزاف في المكياج، في les produits ديالها رائعة. والآن مع المفاجأة الكبرى، ترى خطيرة، حبيت يا اختي هادشي زوين بزاف رائع. شوفوا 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 الألوان، يا سلام. غادي نشوفو شنو كاين هنا. الحلة، شوفوا الحلة كيفاش داير، ايه داكشي classe، او رائع. السميطه جميل، شوفوا كيفاش من الداخل كي داير. إيه هانتوما وبسطام، هذا راه بسطام بارك، وشي gloss، وباقي البلاصة. هانتوما التليفون، بسطام، السويرتات ولا شي حاجة، شي gloss، الخير والبركة، رائع. وهذه صنداله رائعة فيها هاد les strass، هاد ال talon transparent، جميلة جدا. صراحة اللي كيعجبني في الصباط ديال شي ان هو الجلد ديالهم ما كيضبرش. انا لحد الان مازال ما طحتش شي صباط زعما اللي هلك ليا رجليا، لا نهائيا. صبابطهم زوينين ما كيضبروش، والجلد ديالهم زوين. مازال كاين des articles اللي مازال ما وريتهم لكمش. هادو كولونات ماشي les bottes، ولكن زوينين بزاف، نفعوني بالنسبة للامهات اللي كيبغيو يلبسوا لوليداتهم les bas. من الاحسن كولون باش الرجيلات يتنفسوا، وهكا ما تحتاجوش تحيدوا les bas كاملة باش عاد تلبسوهم البيجامه، فكيبقى الكولون مسخن لهم ذاتهم وتحيدوا غير التقاشر. شنو مازال؟ مازالين les accessoires. التليفون قريب يطفى. هادو les accessoires ديال الشعر هانتوما على شكل بابيون. هادو مقيطات ديال الفراشة. شوفوا غنشارجي تليفوني وغندير لكم فيديو اخر. يلا يتبع.